إن نساء المسلمين في هذه الأيام وبالأحرى في شهر رمضان لتقوم المرأة في مطبخها تصنع الطعام لأهل بيتها من بعد صلاة الظهر إلى صلاة المغرب، ومن بعد صلاة المغرب تكون في غسل الأطباق إلى منتصف الليل. ألا فمتى تخلو المرأة بربها ومتى تقف بين يدي خالقها؟ إن المرأة والله مسؤولة عن صيامها وقيامها كما أن الرجل مسؤول. ولو أن الناس كانوا على وعي عظيم وإدراك مستقيم لكفى أهل الأسرة طعاما يسيرا تصنعه المرأة في ساعة أو في ساعتين، ولكن الأسرة تتوسع في هذا الشهر فتصنع الأسرة ما يكفي لأسر كاملة، وللأسف أن معظمه يرمى للقطط والكلاب أجلكم الله. ونحن مسؤولون أمام الله عن هذه الأطعمة التي ترمى وتزهق وتداس بالأقدام. ألا فارحموا النساء في هذا الشهر، ارحموهن، وليخلو النساء بربهن وليتقربن إليه بالطاعة وتلاوة القرآن والصدقات والإحسان وذكر رب العالمين حتى يفوز الجميع برضا الله تعالى. فاتقوا الله.